السلام عليكم، مرحبا بكم. هذه تتمة ديال الحلقة الأولى اللي غادي نهضروا فيها على لا فيليير انفورماتيك اندستريال الكتريك مع زكريا سعيد ومحسن. دونك غنحاولوا نفهموا بالضبط هاد لي فيليير. لو بوان لو بلي فور اللي كان عندي، يعني الميزه اللي كانت عندي بالنسبه للناس الاخرين، هو انني كان عندي 3 لي شوا. ثلاثه لي شوا هادو قريتهم كاملين، يعني عرفت كل حاجه اشنو كيدار فيها، عرفت لانفورماتيك واش كيدار فيها الديفلوبمون قريت عليها، وقريت وسي لا بارتي الكتريك ان توكا لا باز ديال الالكتريك، وقريت وسي لا بارتي ديال الاندستريال اللي فيها بزاف ديال لا جيستيون دو برود، بزاف ديال لا جيستيون ان توكا لا سابلاي شين تو سكي لوجيستيك لي زاشا اوسي لو كالكول دو كو. وعجبتني هاد الاندستريال علاش؟ حيت كان عندي بزاف لي زوبورتونيتي ميتي، يعني دي بوشي كانوا بزاف لي ميتي اللي نقدر نديرهم نكون كانجينيور اندستريال كي دي اندستريال دي جينيراليست. سالت لانفورماتيك حيت ديجا فاش خرجت في لي كلاس بريباراتوار انتيغري في ليسا ديال اكادير كانوا عندنا دي ماتيير ديال لانفورماتيك. الوغ في الاول كان داكشي اللي كنت تيعجبني زعما نخدم فيه، كانوا لي ماتيير اللي كانوا تيعجبوني اكثر من الاخرين. الوغ قلت سي بون انا غادي نمشي في الدومين ديال لانفورماتيك. جي ديسيدي ديك الوقيته باش ندوز دي ستاج دينيسياسيون في لانفورماتيك. فاش كنمشي كندوز دي ستاج باش نعرف واش نيت هذا الدومين هذا باغي نكمل فيه ولا لا. صافي داكشي اللي كان، حيت من بعد جيت كونفونكي 100% بلي خاصني هذا الدومين هذا هو اللي خاصني نكمل فيه، هو الحاجه اللي كتعجبني باش نديرها. دوكو في لا تروازيام اني فاش وصلت درت ان ترون كومون بحال محسن وسعيد، سيتي جي او دوزي جيني الكتريك انفورماتيك اندستريال. وكنت كنقرا واحد شي شويه المهم دي ماتيير من هنا ومن لهيه كي سون لي الكتريسيتي لانفورماتيك والاندستريال. من بعد سيتي في لا بروميير سيمستر، في البروميير سيمستر دوزيام سيمستر سبيسياليزيت انفورماتيك، يعني ما بقيناش كنقراو بزاف لي ماتيير ديال دوطخ سبيسياليتي، ولينا كنقراو انفورماتيك بزاف. لا كاتريام لا سانكيام اني كانت بيور انفورماتيك، يعني ولينا كنقراو انفورماتيك كثار. سيتي هادشي علاش درت بزاف انفورماتيك، سيتي بلوس ليي للسيكل بريباراتوار انتيغري. في الاول جي ايزيتي اونتر الكتريك و انفورماتيك. في الاول انا جاي فاش دخلت لانسا بروميير اني في بالي غندير جيني الكتريك، مي ابخي لقيتني فهمتي ماشي فور، مي كان ميشوال لانفورماتيك جاي ايزيتي بزاف باش انني يا اما ندير لومبيسيون ديالي دو باز اللي هي جيني الكتريك، ولا ندير مثلا جيني انفورماتيك. وفي الاخر بغيت ندير داكشي اللي بغيت انايا، درت جيني الكتريك. صافي ندوزت لي 2 زون بريسك بحال زكريا في الاول، غير زكريا دخل اكسي باك فيزيك انا المات، سي با ان بوان اللي كيدير ديفيرونس بين لي فيليير. دوزنا عامين عادي فاليدينا ديك الله وطلعنا للسيكل دانجينيور. قريت واحد البوان كومون انا اندستريال وانفورماتيك كيما شرحوا الدراري، ما كاينش واش نعاودو. من بعد جيني الكتريك كاتريام اني سانكيام اني بيورمون الكتريك، وكانت عامين ديالي دوز في لانسا اللي هي بيورمون دومين ديالي كنقراه. من بعد دفعت كومبيوس فرونس وجيت ماستر دو هنايا في فرنسا. باش نوصلوا الميساج اللي خصنا نوصلوا للدراري هو ان تتمشي فاش انت مرتاح، يعني فوق ديت كونفانكي داكشي شنو باغي دير. ما كتدير داكشي اللي بغيتي، ما عمرك ما غتندم عليه، وديما غتوصل فين بغيتي. دونك كاملين جيتو نتوما تقراو في فرنسا، كاين اللي جاب دوبل ديبلوم، كاين اللي جاب ماستر ابخي. سعيد تقدر تشرح لنا دوبل ديبلوم رابيدمون شنو سافو دير كوا هادو؟ هاد البارتناريا اش كتعمل؟ كتخلي بان لي زيتيديون يقدروا يمشيو يقراو في المدرسه الاخرى، وهاد المدرسه تصيفط الدراري ديالها هنايا. بيان سور غادي كان شوا ليتيديون، وكيديروا اوسي واحد اش غادي نقول لك، لي بروف هما كيقدروا يمشيو يديروا لا ريشيرش عندهم، يعني يتعاونوا في لا ريشيرش ديالهم كوم سا يمشيو في واحد الفوا اللي هي ليكسيلونس في لي ميتي ديال نوتوكا في التعليم. هذه هي لا دوبل ديبلوماسيون. دوبل ديبلوماسيون كيكونوا فيها 4 سيمستر، دونك توكا دوبل ديبلوم انجينيور تيكون فيها 4 سيمستر، وتيكون عدد المقاعد محدده. ما نكونش اللي نقول اللي جا من المغرب مرحبا بك فرنسا، ولا اللي جا من فرنسا مرحبا بك في المغرب. بيان سور كيكون عدد المقاعد محدده باش يليميتيو لو نومبر دو ستوديون في لي كلاس. دونك هذه هي دوبل ديبلوم جلوبال. سي بازي سور ليكسيلونس ديال لي نوت. Après le choix في الدوبل ديبلوم بيان سور تيكون بارابور لي نوت والكلاسمون
في القسم وتيكون بارابور شكون اللي بوستولا. ما يمكنش نجي يكون عندي دوبل ديبلوم نقول لمحسن يلا دوبل ديبلوم راك انت الاول في القسم. الا ما بوستولاش هو بيان سور بيان سور لي شوا سي دونك فوالا كيكون لو شوا تيكون لا بارتي تونسيه الكلاسمون هو اللي تيديسيدي فين واش انت غتمشي لا لا. وتيكون بعض المرات دي زونتروتيان مع ليكول اللي غتريسيبسيوني. تقدر تعاود لينا على ليكسبيريونس ديالك بالضبط مع انسا. ليكسبيريونس ديالي بالضبط مع الانسا اكادير. دونك انا كانت بارتناريا مع انسا سونتر فال دو لوار. دونك واحد الانسا اللي كاينه في لا ريجيون سونتر فرنسا وسط ديال فرنسا. كانوا عدد المقاعد جوج في الاندستريال. بوستوليت انا وواحد الدري وتقبلنا بجوج. دونك مع كانت شي حاجه جديده ما زعموش الناس يديروها. انا مشيت قلال سولت الناس اخرين في دي زوتر ايكول اللي كانت فيهم هذه القضيه هذه وكانوا دي روتور لي بوزيتيف. دونك اختاريت هذا الشيء. اختاريت انني نجي لهنايا وحتى فاش قلبت في لا فيليير يعني كان عندهم بروغرام فاش قلبتو كان داكشي تري انتريسون حيت فرانشمون سا كومبليت ما فورماسيون. جو سوي دي هاد القضيه هادي خصني نمشي نديرها حيت سا كومبليتي فريمون لا فورماسيون اللي كندير. كنت نقرا في الانسا كنعرف كيفاش دايره لا فورماسيون. كانت شي حاجه اللي بيرمون تيوريك وكنديرو قلال لي تي بي يعني لي ترافو براتيك. وفاش شفت لا ان توكا لو بلان ديال لي ماتير اللي غنقرا من بعد قلت فوالا سا فو لو كو il faut que je postule. قلت ما بوستوليت وفوالا. 2 années plus tard, je crois, on a postulé le diplomation INSA Val de Loire. كنت ذاك الساعه ما هو المره غادي يكون الكونتاكت بيني وبين سعيد كنعرفو. مالوغوزمون ما يسرش لي الله انا فيها حيت كما قال عدد المقاعد محدوده. كان عندنا حنا جيني مقعد واحد الانسا سونتر فال دو لوار. باغ كونتر اون افي ان اوتر شوا اللي هو استيا بوليتيك ديال انجي. وانا ما دفعتها كنت دفعت الانسا ما يسرش الله. مي باغ لا سويت جي في ان اوتر باركور. C'était quoi l'autre parcours? Notre parcours كملت 5 سنين في المغرب كامله من البروميير اني حتى السانكيام اني. وصلت دزت على كومبيس فرونس درت ماستر 2 وسوتنيت دابا جي لو دوبل ديبلوم. لانكونفينيون اللي كاين في الباركور ديالي سي كو مثلا سعيد كيربح عامين. مثلا باش تاخذ ديبلوم دانجينيور في فرنسا مورا لي 50 ديالي غتقرا 7 سنين. باغ كونتر سعيد قرا 6. الناس اللي كيديروا دوبل ديبلوماسيون انجينيور ماستر كيقراو 5 سنين افيك دو ديبلوم. باغ كونتر موا زكريا دوزنا واحد الباركور اللي قرينا فيه 6 سنين باش ناخذوا انجينيور ماستر. بالنسبه لي انا هذا هو لانكونفينيون الوحيد اللي كاين. مي سا فو الكو بالنسبه لي سا بيان عطا واحد القيمه للباركور ديالي. انت زكريا جيتي درتي ماستر في مارسيل. Exactement, c'était pareil pour Mohsin. Du coup, on a جيت l'université d'Aix-Marseille. في المغرب كان عندي ديبلوم دانجينيور جيني انفورماتيك. في فرنسا هنايا في l'université d'Aix-Marseille كانت لا سبيسياليتي جيني لوجيسيال. en fait سبيسياليزيت في الدومين انفورماتيك كثر. كانوا واحد لي ماتيغ اللي قريناهم كانوا بحال ديال المغرب مي كانوا شي وحدين اخرين لي ماتيغ وحدين اخرين اللي ما كناش قرينا في المغرب. يعني دي ماتيغ اخرين باش تعاود سبيسياليزا تو سكي كونسيرن لي تيست تو سكي كونسيرن كونسيبسيون بزاف د الحوايج اللي باش زعما تسبيسياليزا مزيان في داك الدومين ديال اللوجيسيال ديال لا جيني لوجيسيال. داكور عندي واحد السؤال هو علاش اختاريتو بجوجكم انكم تجيو فرنسا مورا الدبلوم؟ ديجا خديتو دبلوم حيت نتوما الحاله ديالكم ماشي بحال ساهل ساهل دوبل دبلوم في كاتريام اني. دونك نتوما خديتو الدبلوم لينسا واش ما لقيتوش خدمه في المغرب؟ en fait الدومين ديال الانفورماتيك انا كنخدم في المغرب. كان المارشي كان واحد البوزون كبير في المارشي. انا غير سيتي ان شو بيرسونيل باسكو جافي لو شوا يا اما نبقى في المغرب باغ اكزومبل ناخذ واحد ليكسبيريونس ديال عامين من بعد نبوستولي لهنا نجي لفرنسا دو الكادر دو ترافاي ولا نجي نقرا هنا ناخذ ان ديبلوم فرونسي ابخي انتيغري مارشي ترافاي هنا في فرنسا. وانا من الاول سي فري من الاول كنت باغي نربط زعما كنفكر كنقول نمشي نقرا في فرنسا حيت كنت باغي زعما نشوف لا مانيير باش يقراو الناس هنايا لي كونديسيون ديال القرايه واش بحال المغرب ولا لا. وما دفعتش انا دوبل ديبلوماسيون بور دي ريزون بيرسونيل. الوغ ان فيت ملي دفعت من موا ما خديت الديبلوم ديالي ديبلوم دانجينيور دفعت الماستر 2 دزت من لا بروسيدور كومبيس فرونس اللي كنهضر عليها محسن. تقبلت في بليزيور يونيفرسيتي واختاريت هذه ديال اكس مارسيل. داكور. باغ كونتر انا بغيت خدمه افيكتيفمون المهم كانت اون بروميس ماشي خدمه. مي كيما قال زكريا سي ان شوا بيرسونيل. فهمتي كنكون في المغرب كنسمعوا لا فيون روز راه مشيتي لوطخ بارتي دو موند راه الخدمه كاينه راه بزاف ديال الحوايج كاينين ما كاينينش في المغرب. كاين شي حوايج صحاح شي حوايج ماشي صحاح كنا غير الهضره ديال الناس.
فهمتي كان شوا بيرسونيل انني نكيت المغرب فيغ واحد شي حاجه بالنسبه لي واحد جديده. السؤال بسيط هو شنو اللي عجبكم في القرايه في فرنسا بارابور المغرب؟ صراحه نهضر انايا نقول سيريو كوتي ايتيديون كوتي بروف واحد السيريو اللي كاين هنا ما كاينش لا عند لي بروف لا عند لي زيتيديون في المغرب. راه كتجيب ناس لي زيتيديون كتجيبهم واحد لو كادر واحد اخر تيوليو كاين عندهم واحد التعامل واحد اخر لا مع لي بروف لا مع لي ماتيير لا مع لور مود دو في اون فيت. بالنسبه لي انا واحد السيريو كاين اكثر من اللي كاين في المغرب وبالنسبه لي كنقدر نقول انه هو راجع كانت واحد الزون كونفور في المغرب اللي ما كاينش عندنا هنايا دونك كتخلينا اننا نوليو بلو سيريو على المغرب. او نيفو ديال لي طرافو براتيك هذا البوان هضر عليه سعيد قبيله. انا في فرنسا انا كنجي قريت 6 موا وبالنسبه لي النومبر ديال لي تي بي اللي درت هنايا تقريبا راه قد لي تي بي اللي درت في كاتريماني كامله. بالنسبه لي واحد البوان زايد في المغرب راه كنت في ايكول دانجي باغ كونطخ انا كنت في لافاك دونك ملي كنهضروا لافاك ماشي كندينيغها مي بالنسبه لافاك كيكون ليفيكتيف فيها اكثر يعني كينقص النومبر ديال لي زور ديال لي تي بي مي باغ كونطخ جافي بليزيور تي بي بالنسبه بوندون لي 6 موا. سينون بور قرايه بالنسبه لي انا كنشوف النيفو ديال المغاربه هنايا ولا في القرايه في المغرب راه طالع بالنسبه لي راه مزيان. فوالا انا هادشي اللي نقدر سعيد هذا شي بوين انا بالنسبه لي جو rejoins ce qu'il a dit Mohsin. On a beaucoup de travaux pratiques. Comment dire, en fait, في la 5e année ما كانش امتحان. دونك قرينا في 5e année ما كاينش امتحان يعني داك العائق ديال الامتحان اللي ما غندوش ما كاينش. كتقرا كدير دي travaux pratiques et les attends en rapport. Donc tu as des projets sur les 10 matières que j'ai étudiées في 5e année. يعني كتحيد الناس نتو كنسيمو هنايا فاش شفتو هنايا شفتو هاد القضيه هادي تيحيد لك هذيك القضيه ديال انك ما غاديش دوز ما تفكرش فيها فكر ليها قرا وبريباري ليها دي دوني دونتري باش تعطيهم البروف باش يدي بوا كنتي سيريو كنت ابخي كيلك شوز وابخي تو لي فير بور بارتير ميم دون الكاتريام اني troisième année الامتحانات ساهلين ماشي لو بيت في الامتحان. فوالا جو دي سا جوست بور سي اون ديفيرونس ان توكا اللي لاحظت بين هنايا سي اون بون رمارك. Donc, après, في les TP, par contre, la différence ما بين المغرب وفرنسا كاين واحد لا ديفيرونس هنا شويه حيت لي تي بي حنايا في الانفورماتيك تيجي البروف تيعطيك ان تي بي اي تو ديبروي تو سول فهمتي يعني خرج راسك بوحدك الا كانت عندك اون كيسيون كتعيط عليه الوغ في المغرب جو تروف البروف تي اونكادري بلوس لي ستوديون يعني كيدور كيشوف ليطا دافونسمون ديالك تيعاود يشرح ليك الا ما فهمتيش شي حوايج ولا شي حاجه. مي باغ كونطخ واحد الحاجه اللي عاوتاني اللي لاحظت فيها الفرق باغ اكزومبل باسكو سي كان عندي واحد خاصني نلقى ان ستاج ديال فان ديتود هنا في فرنسا. الوغ هنايا في فرنسا تي اونكادريوك مزيان في لاغوشيرش دو ستاج يعني تيشوفوا معاك السي في ديالك تيبقاو لي زونتروتيان كاينين دي زونتربريز كيجيو حتى من المدرسه عندكم تيبداو يديروا دي سيسيون دو ريكروتمون تيبريزونطيو لي زونتربريز يعني كتشوف بلي راه تي فريمون اكومباني ما كتخافش من ديك القضيه ديال واش غادي نلقى ستاج ما غاديش نلقى ستاج عارف راسك في الاخر غتلقى ستاج غير واش غادي تلقى الحاجه اللي بغيتي واش غادي تلقى شي حاجه واحده اخرى تمشي في دومين واحد اخر. الوغ في المغرب هادشي ما كاينش في المغرب تيلوحك تيقول لك براس بار على ستاج لي بروف تيعاونوا سي فري لي بروف تيعاونوا تيصيفطوا دي زوفر باسكو تيكون عندهم دي كونيسونس مي جو تروف في هذا الكوتي ديال لونكادرومون هنا في فرنسا جو تروف حتى الكوتي ريشيرش هنا في فرنسا سهل من المغرب. في المغرب نكونوا واقعيين ما نخدموش كما كنقولوش بالمغرب خص تليفوني دور شويه حيت ما كاينينش لي زوفر ما كاينينش لي سيت ديال لي زوفر. انا في فرنسا من نهار جيت وانا جو بوستول كاين ابي كاين انديد فهمتي واحد العالم فريمون انفورماتيزي بزاف وكاينين لي زوفر بزاف. وواحد بوان اخر اللي نقدر نزيدو في هذا لو بوان هذا ديال لي ديفيرونس لي فيزيت دونتربريز. في المغرب انا كجيني الكتريك ما عمرني درت فيزيت دونتربريز في لانسا. باغ كونطخ جيت هنا في 6 موا ديال القرايه اون في 3 فيزيت ل 3 غون دونتربريز بالنسبه لي كانت شي حاجه اللي ندوز قدامهم سي ان بوان فور ماشي عاد دخل داخل ديال السيت كانت بالنسبه لي شي حاجه كبيره. وكانت ا بي بي اللي معروفه في الدومين عندي كانت ار تي او ترونسبور ديال الالكتريسيتي فرنسا وكانت استوم اللي كيدير استوم راه شي حاجه اللي كبيره بزاف. الوغ باش انك تمشي نتا ايتيديون كتدخل كتشوف لو رول ديالك غدا في لونتربريز كتشوفو بعيني كتشوف بزاف الحوايج شي حوايج اللي ما شفناهمش في المغرب وشفناهم هنايا. الحكم كاينه العلاقات ما بين الاداره وما بين الاداره ديال لي ماستر و لي يونيفرسيتي و لي زيكول
ou les entreprises. محسن دوا على القضيه ديال انك تفيزيتي لونتربريز. هادشي راه بدا في المغرب يعني بدا حتى في فرنسا في لي جينيراسيون اللي جايين جداد حنا ما دوزناه مالوغوزمون مي راه جاي في القضيه. الحمد لله. جوست بور Ça confort. دونك حنا بغينا اصلا المغرب يتقدم في التعليم، دونك اون دون دي كريتيك الحمد لله الفورماسيون ديال المغرب تتزاد افيك سي جي شونج. مازال مادام تتصيفط لهم اللي يقراو في فرنسا راه تيجيبوا لك دي روتور ديكسبيريونس اللي يقدروا ينفعوك. غادي نحاول ندوز على دابا نتوما خدامين، واش القرايه ديالكم داكشي اللي قريتو في القرايه واش تحسوا به كاين في الخدمه؟ انا بيرسونيلمون حيت في انفورماتيك كنت قريت تو سكي ديفلوبمون تو سكي كونسيبسيون ايتود غير هما في المدرسه تيعطوك دي نوسيون دو باز فاش كتجي لو موند دو ترافاي كتلقى داكشي زعما كيتحط اون براتيك الوغ كتعلم بزاف د الحوايج جداد ولكن يتفو كوميم دوك لي نوسيون دو باز اللي قريتي في المدرسه باش حيت هما باش غادي تخدم مثل كيما نقولوا سي دي كلي باش تدخل داك الموند ترافاي. صحيح. Je pense C'est la même chose. C'est pareil, en gros, tu prends داكشي اللي قريتي ديك النوسيون دو باز. بيان سور ما لقيتش داكشي 100% داكشي اللي قريت يعني قريت مثلا الاوتوماتيك الاوتوماتيزم ما كان بيان سور ما داكشي انا تخصص في شي حاجه. انا خدام في لا كاليتي وداكشي اللي قريته دي نوسيون دو باز في لا كاليتي جا ابري في لو ترافاي شي حوايج جداد يعني تا هما ils t'accompagnent ils savent que tu es un jeune diplômé ils t'accompagnent te montrent des choses تيعلموك حوايج جداد وكتفورما معاهم وابري tu restes tu développes. انا في المهم كنت كنقرا مثلا في المغرب توسكي تيوريك ملي كتخرج لونتربريز ما كاينش غير تيوري بوحدها حيت كتلقى واحد شويه ديال التيوري بزاف جيستيون بروجي بزاف كاليتي بزاف ديال بارفوا كتكون عندك مثلا اون ايدي بروبوزي مي كاين واحد لا نورم ولا مثلا كاين واحد الكريتير ديال واحد السيرفيس باغ اكزومبل انا في الستاج ديالي خدمت انتيغريت واحد السيرفيس اللي بعيد على الدومين ديالي كنت انا بي تكنيك في سيرفيس اتش اس او دونك كانت شي حاجه اللي جديده عليا وكانوا باغمي لي كور اللي ما كنتش بين قوسين ما كنحملش ندخل في المغرب وهذا سيتي واحد لاغور اللي المهم ميساج للجينيراسيون اللي جايين ما يديروش كنت ما كنقولوا هذاك الكود كاليتي وهذا ماشي شي حاجه باغ كونطخ هذاك هو اللي كنت واقف على دوك لي بوين بازيك ديال داكشي باش انني اون فون انتيغرا مزيان في لونتربريز تو سكي تيوري كتحتاجو ولكن كما قال زكريا ماشي ديك لو بوين ديال انك بعد لي ماتيغ ما تحملهمش مي ابخي مثلا لا كومونيكاسيون ماناجمنت لا جيستيون تنبروبوزيو التلاميذ ما يديروش الاخطاء لا غلط ديالي كنت في فرنسا كنت بزاف ديال لي ماتيغ هكا كنقول قاصها نمشي نبريباري انا مثلا بروف ديال ليكزام ديال الالكترونيك احسن ما ندخل مثلا نقرا الار اش باسكو تيعجبك التكنيك مي في الاخر داك الكار خاصك تدخل كتهضر مع ار اش كيقول لك مثلا دي كيسيون ولا كيهضر معاك على الصالير ديالك البغيت نت كتلقى راسك ما شي حوايج زابيتيهم في لي كور لي زارتي في القرايه مي سا بوان زعما ونبقى تنصحوا التلاميذ باش نختاتموا باش تنصحوا التلاميذ كل واحد يعطينا ميساج صغير باش ننصحوا التلاميذ. انا غنقدر نقول للدراري ما عمرك دير واحد الحاجه حيت باغ اكزومبل تيقول لك الناس راه فيها الخدمه بزاف ولا باغ اكزومبل هاد الناس يخلصوا مزيان في هاد الميتي هذا ولا دير الحاجه حيت تي كونفانكو حيت داكشي اللي باغي دير باسكو سينون غادي تعذب بزاف غادي تكرفص حيت غادير واحد الحاجه اللي انت اصلا ما حاملهاش درتيها غير حيت الناس كيهضروا عليها مزيان زعما غادي يكون هذه هي نصيحه اللي نقدر نعطيها للدراري انا. جو بارطاج الميم افي وديجا الدراري ديال صاحبو ديال الانستا كيسولوني كيقول لي اش ندير في فيليار اش ندير هذا كنقول له نفس الهضره دير شنو بغيتي ومن بعد راه تلقى داكشي اللي بغيتي كيتسناك. الحاجه الثانيه اللي باغمي لي كونساي اللي نقدر نعطينا بيرسونيلمون هو كاين دي كور اللي ما خصهمش يتغيبوا الدراري في فرنسا سيتي واحد ليغور في الاول قلت انني زعما كنت عطاتني فرصه انني نعاود من الاول غندير جينيريك ولكن غنصحي بعض النقاط اللي هي منها مثلا بحال هذا لو بوين هذا. ابخي انايا الراي ديالي بالنسبه للناس اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو دوكا الناس اللي مقبلين على الانتيغراسيون دي زيكول سوبيريور كيما بغاو يكونوا لو شوا ديال لا فيليير خصها تكون افيك دي زارغيمون اللي انت كتحطهم من راسك بيان سور افيك واحد الحلم. لا ماتيير اللي كتقرا يعني الماده اللي كتقرا اللي جبتي فيها جوج ما كتعنيش بانك ما كتعرف والو سي جوست ان تيست ان سبونتاني. كاين الناس اللي كيجيبوا جوج في الانفورماتيك واليوم تيخدموا في الانفورماتيك كاين الناس اللي كيجيبوا فوالا سي جوست بور دير ديفيرونسي اونتر لي نوت وداكشي اللي باغي ديروا داكشي اللي يعجبكم وان شاء الله غادي توصلوا بحالنا حنا كاملين ما كنقولش باننا وصلنا ولكن حنا في الطريق ديال يعني في الطريق ديال الديفلوبمون ديال راسنا. نو غاتي با دي كور سا سير ا ريان كافحوا باش توصلوا داكشي اللي بغيتو
وان شاء الله غادي توصل. Et surtout un dernier point, et intégrer le parascolaire, c'est par expérience personnelle. Le parascolaire m'a aidé بزاف باش انني مثلا نوقف نهضر في لونتربريز. جيت مثلا في الستاج ديالي جيت عامل با مال فوا انني نوقف قدام كوميتي دو ديريكسيون ونهضر على بروجي ديالي. و سو سون دي بوين لي ديفلوبي في الباراسكولير. دونك ان ديرني كونساي ما بار انايا هو قراو مي ما نساوش باراسكولير. سي ان بوين لي تيلعب على لي بيرسوناليتي ديالي. شكرا بزاف. كان فيديو فيه عامر بالنصائح. تنأكد على باراسكولير، تنأكد على نو غاتي با لي كور، وان شاء الله اللي قرا غادي يوصل. هذا هو ان شاء المشروع. الله. شكرا بزاف. وفيديو اخر مع فيديو اخرى ان شاء الله مع ناس اخرين. شكرا.